أنتم لا تلتفتون إلى يعني لا تنشغلوا بما هو خارج، يعني خلوا لا بس لا تنشغلوا. نعم. لا يتصور الإخوة شيخنا بس العفو، لا يظن الإخوة أني راضي عن الوضع، يعني كان اتفاقا أنها كانت حلقات تحفيظ ما هي كتيبة. نعم. لا بس لا بس لا بس هذا خير، وهؤلاء في خير، والله إن جلوسهم هنا وبهذه الأصوات لا هي أحب إلينا من مكوثهم في الشوارع وفي الأماكن التي لا نرضاها. لا والله أنا الآن فرحت بها بس. نعم. كيف أبناؤنا في بيوت الله خير وبركة، فلا يعني ننزعج من هذا. ثم